صباح الخير، صباح الورد، صباح الياسمين يا احلى غزالات ديالي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي بخير ولا مش؟ فين غاديه؟ صباح الله، فين غاديه؟ فين غاديه؟ المهم يا البنات، اليوم ما كاين غير الراحة والسياحه. اليوم الحد، المهم غتلقاو الهضرة ما غادياش مع الفم، ولكن حيت الصداع ديال الوليدات وداك الشيء اضطريت انني نديرو هكا ساكت ومن بعد نهضر على الفيديو. اليوم هاد الحد قلت نخرج شوية الوليدات ونخرجوا من حنايا نشوفوا شوية الطبيعه، نخرجوا شوية للطبيعة بلا هادوك مارشيات ولا المولات وداك الشيء. غنمشيو لواحد ال pueblo، عرفتي البنات ما شهيتكم فيه، ما شهيتكم فيه. المهم بلا ما نطول عليكم، المهم حنايا بعيد علينا داك pueblo واحد 63 كيلومتر اللي بعيد علينا. المهم هكا من حدنا غير كنمشيو هكا بويبلوات هكا على الطريق بحال هادو، يعني غادي وانت كتدخلي في فيلاجات. المهم شي حاجة بحال هكذا. المهم بلا ما نطول عليكم اكثر، صراحة كنا فرحانين ولكن للاسف فرحتنا ما كملات. يعني هذاك النهار ما دوزناش كيف ما كان خصنا ندوزوه. صافي، يلا نتلاقاو نوصلوا ان شاء الله ونتلاقاو. نخليكم مع شوية الموسيقى، ملي نوصلوا نتلاقاو. صافي هنايا وصلنا البنات، هذا هو ال pueblo. يلا باركينا كيف ما كتشوفوا معايا. الصراحة غير باركينا الطوموبيل، غير بدينا غادي نخرجوا حويجاتنا حيت دينا غنديرو pique-nique، نديرو pique-nique ان شاء الله تما. وللاسف بنتي تضرب يدها بالباب ديال الطوموبيل للاسف. على داك الصراحة ما يعني اش غنقول لكم، حنايا كبار وما نصبروش، وخصوصا ضربه ديال الباب في الصباع. عرفت اش غنقول لكم، راه دابا كتبكي وكنحاول انني نصبر فيها، واخا كنت انا ناوية نصور لكم. واخا دابا راه حنايا واحد الفترة حنايا كندورو عاد بديت نصور لكم، واخا هكاك باقي كتبكي مسكينه. الصراحة صباره حيت انا مجربه الضربة في اليد ديال البنات، ما نعاودش لكم. في اليد الصباع عادت ليها 3 صباع بالباب ديال الطوموبيل. حتى انا يلا في هاد الايامات، كما شفتوا معايا في الايامات اللي فاتوا انا ضربت يديا بالباب ديال الطوموبيل. المهم البنات اللي مجرب تقريبا كلنا جربنا واللي مجربها الصراحة كضر بزاف. المهم يا البنات هاد ال pueblo الصراحة ولا هاد ال village واعر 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 الصراحة، غزال. مجدوني بارك عليكم الصراحة، ما ديوش عليا البنات، عارفه عيقتها ولا لصقت ليا في الفم، اش غندير لكم، لصقت ليا في الفم. ايوا قلت نديكم معايا هكا تشوفوا شوية معايا المناظر وتشوفوا معايا شوية الجو ديال الفيلاجات في اسبانيا كيف دايرين، واخا كاين شوية ديال البرد الصراحة، كاين شوية ديال البرد. المهم غنخليكم مع شوية الموسيقى بلا ما بلا لا لا بزاف بزاف جدينا لا بزاف، نخليكم شوية مع المناظر. غزال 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 الصراحة، مش ماك بركة مش دايما الصراحة. ما كرهتش ندوز هنايا واحد 3 ايام ولا 4 ايام ويكون شي بلاصة، خصوصا الديور هادو راه كيكريوهم كيكريوهم، ولكن في الفصل الرابع ان شاء الله غادي نكري ليا واحد التويره هكاك، تكون ضروري خص تكون عندها الجرده باش نعطي المشويات على الفاخر يا البنات. شهيت الفاخر هكاك حنينا، حيت انايا في الديور ولا في سميتهم في بارتمات ممنوع ديرو بنادم يدير سميتو يدير الفاخر ولا. على داكشي حنايا محرومين يا البنات، محرومين، ما كاين غير الضو، ما كاين غير الماكلة ديال الضو. ايوا اش نقول لكم، ايوا ان شاء الله في الفصل دعيو معايا، دعيو معايا الله يحقق ليا اللي في بالي ان شاء الله، ونديكم معايا. الجو يا سلام، عرفتو ما كرهتش نسكن هنايا والله. للاسف مسكينه بنيتي، صافي صافي صافي، الله يا ربي الله. عرفتي باقي نجيبو داكشي وناكلو هنايا. رشيد كي تبرد نوان شدا ها؟ مناظر يا سلام، ولكن والله شدتني الدوخه، دوختني الطوموبيل شي دورات. يجي يولي ماس مسكين والله الا صبار، والله العظيم خرج الماء، خرج الماء يجي امي كويدا. ودام اليوم ادم هو اللي مكلف بختو الصغيرة، قلت انا اللي غنسوقها. المهم كاين الطوموبيلات داير الحال، كاين شوية داير الريح واحد شوية ماشي بزاف، يعني الشميسه اللي زوين هو انها كاينه شميسه. سمي ولا امي يلا يلا. صراحة pueblo غزال، ما كرهتش نصور لكم اكثر. pueblo كامل كامل مخدوم سميتو مخدوم بهذا الحجر هذا، حيت هاد الجبولات هادو في هاد ال matériel ديال الحجر فيهم بزاف، وداروا هاد ال pueblo كامل بيه. ولاني بنتي هادشي كتبكي شاده لي على يدها، ايوا على الزهر انا غير قلت نخرج. ايوا شوف، ايوا الحمد لله الحمد لله. شوف راجلي راه هو ملي كنخرج هو كيخرج بوحدو، وانا كنخرج بوحدي، غير كنتقاسمو الطوموبيل وصافي. كاينين هنايا الديور كتكريهم، ما كتدوزي فيهم fin de semaine، ما كدوزي فيهم يعني كتعيشي الجو ديال العروبية وداكشي. شوفوا نوري لكم، شوفوا شوفوا على مناظر، كنموت انا على شي حاجة سميتها الطبيعة. شوف يا سلام، شوف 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 نفس الراجل مشى، راجل يجيب الطوموبيل قرب هنايا، قلت له سير انا نستناكو هنايا مع بنت نعمات. مشاو مع الدراري قربوا لينا شي بلاصة نتغداو فيها هنايا، حيت كاينين pueblo ات لاصقين عند بعضياتهم، واخا كاين شوية ديال الريح صراحة، كاين شوية ديال الريح، ولكن ماشي شي حاجة اللي كضر. Qué pasa لولوتي qué pasa ولا ساعات ثانية عرفتي، ولا دار راسي يا البنات، راسي ما نعاودش لكم هاد الجو والله الا قتلنا كاع مرضنا، راسي ما نعاودش لكم. شوف شوف شوفوا شوفي البنات، بغيت نوريكم واحد المسالة باش ندوز الطوموبيل. شوفوا هنايا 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 كاينين سطولات ديال القمامة حاشاكم، ولكن مسدودين عليهم، كيسدوا عليهم، دايرين لهم بحال الجرده الصغيرة كتمشي كترمي تما القمامة ديالك ولا الازبال ديالك حاشاكم عزكم الله، وسميتو كتسدي عليهم باش هادوك السطولات ولا هادوك السطولات الكبار ما يتمشيوش من بلاصتهم. يعني هاد المسالة اول مرة كنشوفها هنايا، راه كاين كلشي، كاين حتى restaurante. restaurant، لكن حنايا هنايا اش غتاكلي عندهم؟ هادشي شنو يعني ما كاين حتى اش غتاكلي على restaurant ديال النصارى، الحوت غيكويوك والله ما تعرف ما تاكلي، وغتخلصي واحد الزبالة الفلوس على والو. فين هو هذا الراجل عندي؟ ها هي مولتي راسي في الاخر صدقت انا اللي راجع عليه، حيت فين كنا ما كانش ما كان فيه ما فيني يعني فين ناكلو. هو قلت له استناني تما انا نرجع عندي. ها الدار كتسبع نشريوها. يلا نشريو هاد الخربه. ما ادري يلا سيدو حبي. Una ranita como tú. Mira. Tú sí que eres una ranita. Sí. Sí. ها ممتي راسي. انت فين غادي؟ ¿Dónde va papá? Vamos a correr, yo no corro. A correr. عييت. رشيد، ¿a dónde vas? فين الجوع؟ خصنا ناكلو. هذا بار، شفت على بار، شوفوا لقيت حانوت عندهم ديال السياحة، هذوك التخربيقة ديال السياح، العسل الحور. هنايا كيكون عندهم العسل. تندوز منين نمشيو ان شاء الله غندوز على واحد جوج على واحد البار كيبيع، كان déjà شراه راجلي من تما، زوينة واعرة حره 100%. بدات هادي شفتوا اللعبة اللي قلت لكم قبيلة، يعني منين تبغي ترموا كيبغيو يرميو الازبال كيحلوا كيمشيو ويرميو الزبل ديالهم حاشاكم، وكيخرجوا كيسدوا عاوتاني الباب هكا ما كيخرجوا. كاين عندهم ملعب ديال الكره وهنايا الباركي، ولكن الديور كلهم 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 بالحجر. ها هي داري. شوفوا راه الناس كيدوروا بلاصة ديال السياحة السياحة السياحة. واش ناخذ؟ هنايا كاين مجموعة ديال الديور كيتكراو. زوينة والله الا زوينة. No porque vamos a ir nosotros. بالجريده ديالهم. شوف كاين شي 4 ولا 5 في نفس الجرده. ها oups oups oups. حمتي. ها هادي restaurante، عقلتو على هادو البنات؟ هادي restaurante، على قلت لكم ما كاينين restaurant هنايا حيت اصلا بلاصة سياحية، ولكن ماشي لينا. شوف الطوموبيل راه هي فين كاينه. ال coche صراحة بارك عا يجريو هكا الدراري حرين بلا طوموبيلات بلا والو، بارك عليهم. نمشيو نديو الماكلة ديالنا نمشيو ناكلو. ايوا دابا غنتغداو. قلنا نتغداو حيت الدراري فيهم الجوع، حتى حنا الصراحة فينا الجوع، ومن بعد ندورو شوية. ولكن للاسف الصراحة ما درناش، غير تغدينا بالزربه حيت جا الريح، وفي نفس الوقت كبور فاش كدير كبور صورني، قلت لك صورني ماشي كتصور ليا الديور، الديور صورناها بقاو كتصوروا عليا في الديور. جلسنا هكا في واحد الطابعه هكا فيها الخضوريه، قلنا نتغداو. اصلا جبت الغدا من الدار، يعني درت هكا bocadillos هما اللي كيتقدروا يتاكلوه يعني باردين، شي حاجة اخرى سخونة غتبرد ما كاينش شكون ياكلها. انا ما كنحملش شي حاجة اللي خصها تاكل سخونة وناكلها باردة، مستحيلة. المهم درت الترموس ديال اتاي كيف ما كتشوفوا معايا، وجبنا كوكا، جبنا الفاكهة، جبنا المكسرات، جبنا bocadillos. درت كما قلت لكم درت bocadillos ديال الطون مع الشليضه ديالهم، وجبت البيض مسلوق. المهم شوية من كلشي، الطونطيريات هكا للدراري والعصير، جبنا شوية من كلشي. وانا كناكل الزريعه وناكل الزريعه وندير المونتاج. قلنا نتغداو ونوض ندور شوية، ولكن للاسف غير جلست جاني واحد الحريق ديال الراس يا البنات، ما نقولش لكم. الريح جا صافي، جيت للدار ميته ما قديناش، عرفتو ما قلت توصلت للدار جيت ميته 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 بمعنى الكلمة. قلت يا ريتني ما خرجت، يا ريتني ما خرجت. نهار اللي نويت انا نخرج يعني نبدل شوية الجو. صراحة للاسف جينا مرض حيت اصلا كنا مرض، ولكن زاد علينا الحال. الغزال ديالي تغدينا. الصراحة كاين الريح وراسي زاد عليه كضرني بزاف. غنمشيو بحالنا. ما الصراحة كنت غندوز نهار هنايا كامل، لكن للاسف عرفت راسي غيتفرقع، شداني دوخه، راسي كيضرني. يا ربي السلام. ايوا هنا نوصل للنهاية ديال الفيديو. نتمنى تكونوا تريتوا معايا شوية، واخا صراحة ما صورتش بزاف، ومع سميتو راس كيضرني حتى الخطر باش نصور اكثر ولا ندور ولا ندير شوية صعيب الحال. ومع بنيتي مسكينه حتى هي ضربات يدها، حتى هي كتكيخ، راكم عارفين الدراري الصغار. ولكن الصراحة والله الا صبرات واخا كتبكي. لو كانت شي واحد اخر والله يعني اش غنقول كيف ضحك، حيت انا مجرباها. البنات اللي كيتابعوني يلا شي شوية انا باش ضربت يديا. وهذا هو نيت راه صافي تحيد ليا، بدا يتحيد ليا الظفر، غادي تحيد كاع كامل. وصافي هنا نوصلوا للنهاية ديال الفيديو. نقول لكم تهلاو ليا في راسكم، نتمنى نكون خفيف وظريف على قلبكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو مقبل. يلا bye bye.